السلام عليكم ومرحبا بكم من جديد في قناتكم اعمال يدويه مع ورديه. اليوم ان شاء الله غنخدم معكم الطريقه ديال تفصيل البيجامه ديال الدار ولا كندوره بمناسبه هذا الشهر الفضيل. بنادم كيبغيو يفصلوا بيجامات جداد للعيد ولا لرمضان ان شاء الله. المهم بقاو معايا نوريكم الطريقه. عندي هنايا الثوب نيتو على 4، طويتو على العرض ديالو، يعني هنايا عندي فيه متر ونص، هذا هو العرض ديالو، والطول هو تنيتو على 4. حيت غير قياس لكم وتنيت الثوب على 4. نبداو على بركه الله. هنا عندنا 8 سنتيم بالنسبه لفتحه العنق. عندنا نحطو هنا ب2 سنتيم باش نديرو عند فتحه العنق ديال الخلف. كنقورو هكا واحد التقويره خفيفه من 8 سنتيم لعند 2 سنتيم. كنعبرو القياس ديال الكتف. بالنسبه للكتف عندي فيهم 23، حيت انا بغيت شويه الكندوره تكون هابطه على الكتاف شويه، يعني غندير فيها 23 سنتيم وغنهبط من هنا ب 3 سنتيم. غنلاقيها 3 سنتيم مع النقطه ديال 8 سنتيم. هنا عندي 23، يعني غنهبط ب 23 من الكتف، 23 سنتيم. عندي في الصدر 32 زائد سنتيم ديال الخياطه هي 33. غتجينا النقطه هنا هبطنا ب 23، غنقسمو على جوج هي 12 ونص. غندخلو ب2 سنتيم، وهنا في هذه النقطه اللي طلقات ليا 3 سنتيم، هاد النقطه اللي هبطنا فيها 23 غنجيو من هاد الزاويه القائمه اللي هنا غنطلعو 3 سنتيم صافي. غنجيو من هاد 2 سنتيم وغنمشيو عند هاد 3 سنتيم اللي طلعنا بها من هنا، وغنمشيو ديريكت للنقطه ديال الصدر ديالنا، ومن هنا كنمشيو ديريكت لعند 2 سنتيم هاد النص ديال التركيز. كنهبطو من الراس، من الخط ديال الكتف ب 40 سنتيم. عندي في الحزام 31 زائد سنتيم ديال الخياطه هي 32. في الأرداف عندي 37 زائد سنتيم ديال الخياطه هي 38. من هاد 40 من هاد الخط ديال الحزام كنهبطو 23 سنتيم. كنديرو الأرداف عندي 37 زائد سنتيم ديال الخياطه هي 38. يمكن لينا نحيدوهم الا بغينا نهبطو ديريكت من هنا نهبطو ديريكت كنحيدوهم، ولكن هنا بما ان عندنا السيده عندها الارداف كبار كنديرو بحال هكا. كنهبطو من هاد النقطه ديريكت للجلين، هنا كنمشيو من هاد النقطه ديال الحزام، من النقطه ديال الصدر لعند الحزام، ومن الحزام كنمشيو ديريكت عند الارداف وكنقادو بشوي صافي، وكنهبطو ديريكت. بالنسبه للجلين غندير فيهم هنايا 44 سنتيم كافيه بالنسبه للجلين ديال البيجامه. غنلاقيو بين النقاط، ضروري غنقادو شي شويه واخا ندخلو في هذاك القياس ديال الارداف ماشي مشكل، ما ندخلوش فيهم بزاف باش ما تجيش البيجامه لاصقه على الذات. كنجيو هنايا للجلين كنطلعو بواحد 4 سنتيم
4 حتى ل5 على حساب الافازي شحال درنا فيه، واش 50 اللي درنا فيه 50 كنطلعوا ب5 صافي. وكنمشيو ديريكت حتى للمنتصف صافي كنلاقيو بين النص باش ما يجوش هنايا رجلين مجنحين. غنقادها باش ما يجوش مبوطين الجناب بحال هكا. صافي ونقطعو دابا بسم الله. بالنسبه للطول ما خديتوش معكم، انا خليت البيجامه على الطول ديالها. متر 38 فهي كافيه. الامام غنقطعو حتى نجيب الكول من هنا باش نقطع على حساب الكول اللي عندي. ما يمكنش ليا نقطع بلا ما يكون عندي الكول اللي غنخدم به. بالنسبه لتشطيب العنق كنجيبو الخلف ديالنا، حيت غنديرو التشطيب غير ديال الخلف. اما الامام غنجيبو واحد الكول كيتباع عند اللي كيبيعوا لوازم الخياطه، هو اللي غنلصقو ليه الامام، يعني هو اللي غيشطب لينا غيدير لنا التشطيب ديال الامام. بالنسبه للخلف غنجيبو قطعه بحال هذه، قطعه يعني نشدوها بحال هكا نوع على جوج، يعني هي تكون مسدوده من هنا كما الخلف ديال البيجامه بحال هكا. نفراسيو هاد الكول بحال هكا صافي. كنحيدو كنعبرو هنا 5 سنتيم حتى ل 6. شوفوا نتوما باش ما بغيتو هنا 5 سنتيم. كندورو 5 سنتيم على القطعه كامله، يعني من هاد اللي طراسينا حنا كندورو 5 سنتيم. كنشدو الخلف ديالنا كنحطوه بحال هكا. كنجيبو هاد القطعه اللي قطعنا دابا كنديرو الوجه على الوجه بحال هكا. وكنخيطو 1-2 مليمتر من هنا، كندورو على القطعه كامله، ومن بعد كندورو بحال هكا وكنخيطو خياطه ثانيه من الفوق. صافي هنايا كنكونوا مدوزين السورجي، صافي كندوز واحد الخياطه من هنا خفيفه. فهو الشكل، ها هو الكول ديالنا كيولي مفيني. دابا ندوز نخدم معكم الكمام. هنا جبنا هاد القطعه اللي خلينا باش نفصلوا الاكمام. كنتنيو على جوج، انا ما تنيتش على جوج، على النص، لان ما بغيتش هاد الشيء يضيع ونخليه نخدم به حاجه اخرى. حيت بغيتها غير 3 كار. هاد البيجامه ما بغيتهاش تكون طويل، خايضه يكون فيها 53 54.
هنا 56. غير 54 سنتيم اللي غنخلي فيها، وغنتني على دابا تنيتو على 2، دابا غنتني على 4. نردو البال هنا باش ما يكونش واحد الديكالاج لداخل من بعد دوتو. نهضر معاكم التركيز ديالنا شحال فيه باش نديرو القياس ديالكم. باش يبان لكم واضح. هذا هو التركيز ديالنا. عندنا فيه 34 سنتيم، غنقصو سنتيم ديال الخياطه، غتبقى لنا 33 سنتيم هي اللي غنديرو هنا. يعني غنهبطو من هنا من هذا الراس ب 12 سنتيم، من هنا 12 سنتيم. يعني غنجيو من هاد الزاويه القائمه من هذا الراس من هنا، غنقلبوا على 33 سنتيم فين تلاقات لينا. ها هي تلاقات لينا هنا، غنبوانتيو النقطه ديالنا هنا. من هاد البلاصه غنمشيو ب 3 سنتيم مقاده، يعني غنحسبوا 3 سنتيم مقاده، نمشيو خط مقاد من 3 سنتيم من هاد النقطه ديال 3 سنتيم لهنا. غنديروا واحد الخط عبرو، لقينا فيه 31 سنتيم، غنقسموه على 2 هي 15 ونص. لقينا هنا النقطه ديالنا، هنا غنقسمو هذه على 2. اللي ما كتعرفش الحساب غدير غير بحال هكا، بحال هنايا عندنا النقطه ديالنا هنا، غدير غير بحال هكا، تعطيها النقطه ديالها هي اللي غتجي تخدم بها من هنا. حنا قسمنا هاد القطعه من هاد البلاصه ديال 3 سنتيم، قسمنا على 4. هنا غنطلعوا بسنتيم في الاول، غنطلعوا بسنتيم، وهنايا اللي كتجي تحت الاف غنهبطوا بسنتيم. صافي غنلاقيو بين النقط، يعني 3 سنتيم غنصيروها مع النقطه ديال هاد النقطه اللي طلعنا بها بواحد سنتيم، غنصيروها مع النقطه ديال 3 سنتيم، وغنصيروها مع هاد النقطه ديال النصف ديال هاد القطعه، وغندخلوها لداخل، غنصيروها مع النصف وغنصيروها مع 33 سنتيم. ساهله غير بالعقل، ما كاينش شي تعقيد. صافي بالنسبه للبيجامه نديرو فيها بحال هكا، نديرو 16 سنتيم باش تجي شويه عريضه، لان كتجي الفرواكه كتبغي تكون شويه الكم ديالها عريض. يعني نديرو 16 سنتيم زائد سنتيم ديال الخياطه هي 17 سنتيم. ندير داك الطول ديال الكم. غنجيو نلاقيو بين النقط.
كنجيو هنا لهذا الراس ديال الكم، نديرو واحد الكراناج صغير هنا باش نعرفو فين كاين بالضبط النصف ديال الكم اللي غنبداو منه الخياطه. صافي هو الكم ديالنا موجود. القطعه ديال الامام، القطعه ديال الخلف، والتشطيب ديال العنق. هذا هو الصدر اللي قلت لكم غنركب فيها. يعني هنايا غنحيد هذا، غنخلي غير سنتيم ديال باش ندير بلي. هنايا غنقطع بحال هكا، اما نتني على جوج ونقطع، اما نخليه بحال هكا باش تجيني القياس مضبوط. غنخليها بحال هكا ونقطع هاد الزياده هنا ديال الكول. نلصق البيجامه نخيطها ان شاء الله ونرجع معكم نوريكم الشكل ديالها النهائي. هذا هو الشكل النهائي ديال البيجامه كيفاش كتجي. من الاسفل ديالها كتجي عريضه بزاف في الجليل. بالنسبه لهاد البيجامه خدمتها لماما، وهذه نفس الطريقه خدمتها بها هاد البيجامه. هو انا درت الكول في ودرت لها الدونتيل في الكول، ودرت لها في اليدين الدونتيل. هذه خدمتها لعدوزتي، غير هو بالنسبه للفصاله ديالها درت ليها الداخل في الخارج، حيت عندي الثوب كان عندي الثوب قليل، وهي تتفصل على الطول ديالها. خاصها تمشي بحال هكا، ما خاصهاش تمشي، ما تمشيش بالعرض، خاصها تمشي في الطول. وباش ما يبانش الخياطه القدام درت ليها هاد الدونتيل من القدام. خديت غير هاد الدونتيل حيت ليه الوريضه ودرتو بحال هكا، كيجي الشكل ديالها زوين. الا بغيتوني نخدم معكم هاد الشكل ديال الفصاله نخدموا معكم مرحبا. وهذه حتى هي بيجامه فصلتها لعدوزتي بنفس الطريقه ديال البيجامه ديال ماما، غير هنا درت الكول كاري. نتمنى من الله هاد البيجامه تنالوا اعجاب ديالكم، وتردوا عليا الراي ديالكم كيفاش جاوكم في التعاليق. والى اللقاء فيديو جديد ان شاء الله.